لما بنمرض احنا بنصبر، لما بنتعب احنا بنصبر، لما بنمرض. السلام عليكم، كيفكم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون لو خيروكي، تحدي لو خيروكي بيني انا ولانا. قبل ما نبدا الفيديو تنسوا ال like ال subscribe وال comment وال share والاشعارات، ويلا نبلش بالفيديو. الفكرة يعني معروفة انه هو التحدي مشهور، فانه الفكرة عندنا كل واحدة ورقة كاتبة كل واحدة يعني شوية لو خيروك للي جنبها، وبدنا نحكيهم لبعض، ولازم انه نختار خيار وننفذه. فهلا يلا نلعب نبدأ. حجر ورقة مقص ونشوف عشان نشوف مين بدها تبدا. حجر ورقة مقص. أنا هلا لانا اللي حتبدا تخيرني. Okay. لو خيروكي فلفل أو ليمون؟ فلفل يعني اخضر، ليمون. ليمون. فهلا حنجيب لنا ليمون تاكل يعني قديش؟ شوية. نص. لا. بدك تاكلي منه نتفة يعني. نتفة. Okay، هلا حنجيب الليمون ونرجع لكم. فهلا هيني جبت الليمون، حاكل واحد وبس لانه يعني إذا بتقدري كل اثنين. كيف قشرة؟ اه. كلنا واحد اثنين. حامض كمان هذا أخضر. ماشي. بقدرش اكل قشره، جامد كتير. طب خلص تاكليش قشره كليه. حاكل كمان واحدة وخلص. انت اكلتيها اصلا، ما اكلتهاش. شوفوا، يلا واحد اثنين. بس عصرت يا. هلا خلينا ننتقل لو خيروك الثاني، وانا حخير يعني. يلا. ترقصي وتغني ولا اكب ميه فوق راسك؟ يلا. برقص. يلا قومي، كمان عود البنات. يلا. ارقص رقصتك يا بهلوانة. ارقصي، انا قلت ارقصي وخلص، ما حددتش. يلا واحد اثنين ثلاثة. عود البنات حالي شقلب حالي يرقص لي كل اللي ساعدني. خلص معي. يلا على الجولة اللي بعدها. هذه الجولة بالنسبة لنا كثير سهلة، يعني أنا حنونة شوي. يلا. يلا نشوف. شيل الليمون. شطة أو فلفل أسود؟ ايش مالك على الأكل أنت؟ لا باكل فلفل أسود لأنه الشطة بالمرة. يلا. Okay، هلا بدنا نجيب الفلفل الأسود. وهلا هي لانا جابت لي فلفل أسود. لا مش هالقد يا جماعة، الطبيخ بنحط لوش هالقد. حطي. لا يا حبيبتي، لا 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 يا حبيبتي. يعني شو هالقد يعني؟ لا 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 استني، انا بدي احط بديش اكل كثير. هلا هالقد. لا. هي هالقد. لا يا ندى لا، كتر شوية. هاي طيب يا جماعة هاكل هالقد. طيب ايش اسمه؟ واحد اثنين ثلاثة. كل الليمون. راح نتفقوا. وهي ندى. يا جماعة والله بالمرة كثير حارق. طيب يلا ارسم لك على وشك ولا تاكلي معلقة طحينية؟ يلا بديت في الاكل انا قلت. معلقة طحينية انا ما بحبش. يلا نجيب طحينية. بدي اقفش. يلا هاي الطحينية، طبعا هاي الطحينية ححط للانا. لا. يلا الطحينية زاكية يعني أزكى من الفلفل الأسود، يعني لا تقارن بالفلفل الأسود. اقعد يا جماعة انت كبيت الدنيا. يلا واحد اثنين ثلاثة. زاكي زاكي، مش سيئة يا جماعة على فكرة، عادية الطحينية يعني أحسن من الفلفل الأسود يعني. طيب يلا هلا على اللي بعده. طيب هلا لانا حتخيرني. ماشي يا رب ايش يصير؟ تاكلي قرفة ولا أنا حمارة مش؟ انا حمارة مش بصوت عالي. بس ماشي. تطلع القرفة من مناخيري. يلا تعالي. يلا. هاي ندى تحكي بالحامي. بالحامي بصوت عالي. بصوت عالي يعني. انا حمارة. انا جماعة الناس مش عارفين مين انا ولا مين انت يعني. أنا حمارة. تمام عادي، جولة عادية وما حدش شافني. هلا يلا. جيت سمع صوتي. تفركي بصلة على خدك ولا تاكلي سن توم؟ تاخدي بصلة تفركيها في خدودك ولا تاكلي سن تومة؟ ولا واحدة. لا واحدة. بدي أجيب مية وتومة وأبلعهم. لا لا، بدك تاخدي بدي تومة. أرش نتو. لا كله سن، أنا كاتبة بالضبط سن توم مش ربع سن، هيك بدك تاخديه تحطيه في طواحنك وتاكليه. يلا يا جماعة، كل هذا البصل بتقتل. كل هذا العذاب. يلا يلا أجيب لك يلا. تومة. هروحي. يلا. افتحي تومك. هذا كله بده ينحط في طاحونة لانا وتندخ. هاتي أنا بإيش؟ أعطي. يلا افتحي تومك. أنا هاتي. لا لا، ابعتي لي مية. لا كليه وبتروحي بتشربي مية، مالناش دخل. كله مرة واحدة عشان ما تاكليش قد وتصيري بدكيش تاكلي الثاني. يلا حطيه كله في طاحونتي. لا لا كليه كله لا، مرة بديش. واحدة. أنا هيك قلت لك كله مرة واحدة. يلا كله. يلا يلا. لا كلي امضغ منيح. يا جماعة أنا التومة برا بحبهاش مرة. يلا نستنى لانا. يعني حرام لانا يا جماعة راحت تتغسل وتشرب مية ويع، يعني التومة اشي يع، أما أديان بتموت في اشي تومة، فمنيح إنها مش معنا في الصيف. هاي لانا بتشرب مية. خلص يلا نكمل. هلا لانا حتخيرني. Let's go. يلا. في خيار صعب سهل. تلبسي جاكيتة بابا وتنزلي على الشارع ولا تشتري لي من مصروفك شوكولاتة؟ الدلوع أنا. هذه بشتري لك من مصارية شوكولاتة، أما ألبس أواعي بابا وأنزل بالشارع زي الشحادين. طيب بآخر الفيديو يا جماعة بشتري لنا شوكولاتة بوريكم وخلص، عنا بدناش نضيع وقتنا. فهلا أنا حخير لانا وبالنهاية بنوريكم. تاكلي كاتشب مع مايونيز ولا تاكلي سكر مع ملح؟ بديت أطعميكي. يمكن سكر مع ملح، أنا بقى أحكي لك أحسن. سكر بابا. هلا نجيب لنا سكر مع ملح قدامكم نخلطهم عشان يلا. هلا ندى راح تجيب السكر والملح طبعا. يلا طبعا هي الملح وهي السكر عشان السكر بالماء، شوفوا عشان تصدقوا. والله سكر، انا بحبش الملح طبعا. يلا. انا نقيت السكر والملح لانه الكاتشب بحبه، اما المايونيز بحبوش. اخلطهم ولا كلهم مع بعض بطيقه. ولا اخذ في المعلقة شوية من هذا وشوية من هذا. استني شوية اخلطهم. لا لا اخلطهم لا لا عشان ما يطلعش كل واحد طعم، لا كله مع بعض. افتحي تمك. انا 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 بدي أقطع. لا اسكتي. كب كبتي افتح. مش اشي سيء يا جماعة يعني. خديها هذه كلها واحد. لا تقلليش. لا طيب والله. هسه حسيتيه سيء. يلا مش سيء يعني، الفلفل الاسود مش. مش ارحم منه عادي، صح عجيب. ايدك ما ينفعش، بدك تحس بالطعم. طيب مش سيء شكله. طيب هلا لانا بدها تخيرني. Let's go. يلا. نايمة لانا، شكلها عجبها الطعم. نمتي؟ ماشي، اخبط في راسي بيضة او اعمل مقفلة طحين. نعم ولا واحد. لا بديش، لا بديش. بنفعش. هلا بدي انا اخترت الطحين. محلان وانا طاقشة بيضة هيك جبهتي تنكسر نصين. يلا هلا ترقبوا. فيلا هلا ترقبونا مع الطحين في المطبخ. على راسي. مش حكتر يا جماعة لأنه الراس راح يلبط. صرت عجوز على طول يا جماعة. أشوف لسه امبارح تحممت. طيب شكله في دش تاني يا جماعة، فيلا على الجولة اللي بعدها. هلا دور ندى. شايفين لسه ضايل يمكن على شعري شوية. لا بس شعرك هيك مشيب. فهلا حنتقم من لانا. خيروك تلحس الصابونة ولا تحط البسة على راسك؟ حب حب حط البسة، مش الحسها على عادي، لا مش سم يا جماعة، عادي. حط البسة على راسي. هات البسة يلا. هاتي، أنا رح أحطها على راسك. يلا 1 2 3. على فكرة هذا استمتاع مش عقاب يا جماعة. يلا تعالي كليها كليها. نطت البسة خافت. أنا بحبك أصلا، لو تقعدي في بطني بحبك. طيب يلا هلا لانا حتخيرني. يلا هاتي البسة معايا وخيريني. خيري. كاتي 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 كاتي. يلا. رجلك. Okay هذا انتقام، هذا اشي اصلا تسلية. أو بالون أفرقه على راسك، أو مية ولا اشي ولا هيك بس؟ ايه هيك بس بالون فاضي. مية أو الخيار الثاني. أنا إيه شوية، أو أنا أو أنا أو أنا ترقص، يعني أرقص في الشارع. ترقص في الشارع، ترقص في الشارع. ليش انكب على راسك الآن؟ بدها ترقص في الشارع. ناقصني يصير عجين على راسي. ما بالك. هلا بدنا نروح على الشارع، بدي اروح ارقص شوي. يلا يا جماعة وفي ناس كتير طلع، فهلا بدي ارقص بس المنطقة تفضى شوي. لا يا حبيبتي بدك ترقصي. تعالي تعالي قربي هيك. أنا كتير يا جماعة خايفة. شوية الصورة مغبشة. خايفة. مغبشة الصورة. أنا مبينة؟ أنت مبينة بس الصورة مغبشة. ثلاثة. يلا. لا يا حبيبتي. يلا بسرعة قبل ما حد يجي. تعالي. يا جماعة أنا كتير خايفة ومتلبكة. يلا. هلا بدي شوية. أنا كتير خايفة يا جماعة. هي الناس في الشارع. يلا 1 2 3. خلص يلا على الجولة اللي بعدها يا جماعة. خلص على الجولة اللي بعدها. هلا حنصل على الدار ونرجع لكم. طبعا يا جماعة هلا رقصت في الشارع واستغليت الفرصة، اشتريت لنا شوكولاتة. يلا هلا بدي أعذب لانا شوي. العيش. لو خيروك هذه المرة. فين ورقتي؟ يا اختي خلصيني خلص. طبعا حتكون آخر جولة بعدين للانا ونخلص. هلا يا جماعة بدي أخير لانا. لو خيروكي تاكلي بصلة هيك، نص بصلة هيك تقرش منها قرشة، ولا تشربي مية مع ملح كاسة؟ مية مع تمام. البصل مش زي بحبه شوي. هلا خلينا نجيب المية وملح. ملح. فهلا بدي اخذ للانا ملح احطه في المية. ملح. لا. ضل كمان شوية ما يشتغل، علشان هذا عليها مية بلزق من تحت كل الملح. فهلا لانا بدها تشرب، طبعا عشان الفنجان كبير مش حتشرب كله. واحد. ابلعي لانا يا جماعة اكتئبت. يلا طيب يا جماعة هاي المية وملح، فلانا يا حرام شربت مية وملح. يا جماعة أنا توقعت إنه لانا تأكل البصل، بس مش مشكلة. هلا آخر جولة لانا حتخيرني وحننهي الفيديو. أول كده. ماشي. رني على أحد غريب أو بوسي ولد من الجيران. هناك بدي أنا إيش أسوي؟ لا برن على حدا غريب، أبوس حدا من الجيران كورونا. طيب يلا هلا بدنا نرن على حدا غريب عادي. يلا هلا هلا هيني جبت الجوال كتير كتير هاي يا جماعة مش عارفة حفصل الخط بوجه الشخص. تمام هلا حضرب رقم على الهبل. خبصت رقم يا جماعة. فهلا خليني أحرم. واحد، اثنين. يا جماعة هلا بدي أحط سبيكر عشان تسمعوا. الو. ألو، مرحبا، مين معي؟ انتو مين معي؟ احنا معلش اسفين على الازعاج، بس احنا من قناة ندى and لانا ستارز في تحدي، طلبوا مني اني انا اتصل على رقم غريب، فانا اتصلت عليك واسفين على الازعاج، يعني اتصلت رقم هيك غريب فطلع لي رقمك انت، معلش اسفين كثير احنا. ماشي. تمام. انبسطت خوف انا بس دبرت حالي قلت له من قناة ندى and لانا ستارز تحدي وهيك. يا جماعة كثير خايفة قلبي واقع. خلص خلينا ننهي الفيديو، مش قادرة. طبعا هذه بتكون نهاية الفيديو، ولازم تضغطوا لنا like يا جماعة على الفضيحة تبعتي، ارقص في الشارع، اتصل على ناس غرب. خلاص يلا وهلا بدنا ننهي الفيديو، بس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم حبيتوا، اذا حبيتوا لا تنسوا ال like وال subscribe وال comment وال share والاشعارات. استنوا استنوا استنوا، لا تنسوا زي ما قلنا لكم بالفيديو اللي فات، لا تنسوا تعملوا لنا لا تنسوا توصلونا ل 1000 مشترك على اليوتيوب، و200 2000 2000 مشترك على الانستغرام عشان بابا يطلع معنا على اليوتيوب ومعاه مفاجأة ما بنعرفها احنا كثير اكيد انتم متحمسين واحنا متحمسين، مش عارفة ايش هي المفاجأة، ف please وصلونا بأسرع وقت عشان نعرف ايش المفاجأة. وبس، bye.